معانا نوع تاني اللي هو الدايموند، زي ما حضراتكم شايفين كده. ده في منه 4 متر ونص وفي منه 5 متر. ده طبعا غاب قوي بيستحمل اوزان تقيله. الكاست ويت بتاعه او الرصاصه اللي بيشيلها او التقل اللي بيشيله بيبدا من 60 ل 120 جرام. تمام. ده اللي كانت منزلاه شركه اكوا مارين. ده طبعا شركه معروفه والشغل بتاعها معروف. طبعا لبلوه اهوت. طبعا بالنسبه للدايموند اللي بينزل دلوقتي الخامه بتاعته تعتبر اقل شويه من الخامه دي. طبعا الخامه دي موجوده عندنا بقالها فتره. نبتدي نتنقل لنوع تاني ان شاء الله. في الغابه دي اللي موجوده معانا اسمها الاميرالد، 4 متر ونص. بتشيل الكاست ويت بتاعها بيبدا من 60 وانت طالع 4 متر ونص. طبعا دي غابه ما شاء الله محمله جامد. وادي اللبلوب بتاعها، اللبلوب صب اهو زي ما حضراتكم شايفين. ده كده مش رايد تاني اكتر من كده. تمام. شوفها مع حضراتكم. تشبه شغل الكولورادو بتاع زمان. لو حضراتكم تفتكروا الاصطاد من زمان ممكن يبقى عارف شغل الغاب الكولورادو. طبعا الغاب الكولورادو ده بقى له مده جامده ما نزلش، لكن الشغل ده يشبه شغل كولورادو بس في صوره تانيه باسم تاني. كويس. طبعا تنفع شغل التقايل زي قشر بياض وغيره. في عندنا الغابة دي اسمها الدايو. في معنا الغابة دي اسمها الدايو أو الباورفول. دي 4 متر 20. ده شكل اللبلوب بتاعه اهو. شغل حداف. طبعا الغاب اللي احنا شفناه ده طبعا كله شغل حداف أو شغل تشميط. الناس اللي بتحب تشمط. دي طولها 4 متر 20. نتنقل لنوع تاني. معانا نوع تاني اللي هو الغاب الركة، 4 متر ونص اهي زي ما حضراتكم شايفين. طيب هنا بتشيل الكاست ويت بتاعها من 50 ل 150 جرام. ده جلاس يعني فايبر، شغل فايبر. تمام. الغابة كلها اهي زي ما حضراتكم شايفين اهو. كلها طبعا بيضة، مفيش فيها أي لون تاني. وزي ما حضراتكم سامعين الصوت ده صوت تفريغ الهواء زي اللي بيبقى موجود في الستار ماكس تقريبا بين العوائل وبعض. ننقل لنوع تاني إن شاء الله. في معانا نوع تاني اللي هو سلو دراجون. ودي تشبه الشامبليون لحد كبير. طبعا كل الشغل بتاع السلو دراجون بيبقى اللون ده أصفر في أسود. أما الشامبليون بيبقى فيه منه ألوان. طب نبدأ نشوف الغابة دي. بسم الله ما شاء الله. اللبلوب بتاعه اهو. ده غاب كربون اهو. دي 3 متر، في منها 4. طبعا غابة قوية وخفيفة في نفس الوقت. غابة قوية وخفيفة في نفس الوقت. دي 3 متر، في منها 4. الأربعة بنفس اللون موجودة اهي برضو أصفر في أسود. دي 63. دي 63، في منها 3 متر وفي ال 4 متر. طبعا الفورنيه هنا معدن والدبل من جوه نحاس. دبل نحاس. شوف بعد كده نوع تاني. في معانا الفيستا. طبعا الغابة الفيستا دي معروفة. نبدأ مع بعض كده. دي 3 متر، في منها مقاسات 3 متر، 63، 4، 4 ونص. ده اللي متوفر عندنا دلوقتي.
دي 3 متر. ده اللبلوب بتاعها اهو. طبعا لبلوب صب. الغرة الحمراء ماركة جرسات، التورنير بتاعها معدن، دبل ليزر زي ما حضراتكم شايفين كده من جوه. نبدأ نفتحها. دي طولها 3 متر 60. في منها نوع تاني ده ماركة تنين، هنوريه لحضراتكم برضو. ده اللبلوب اهو، لبلوب صب. ده شكل الغابة من جوه. طول 3 متر 60. ده المقاس المتوفر 3 متر 60. المقاس اللي نزل يعني في السوق هو 3 متر 60، ما بينزلش منه نوع تاني، مقاس تاني. طيب هنشوف بقى النوع التاني اللي هو بنقول مع حضراتكم اللي هو ماركة تنين. في الغابة اللي هي ماركة تنين اللي انا قلت لحضراتكم عليها، لونها ذهبي، الفورنيه معدن والكعب معدن والدبل نحاس. هو تقريبا نفس الشركة، بس ده شغل وده شغل تاني اهو. شكل الغابة من جوه برضه اهو. ان شاء الله نتنقل لنوع تاني. طبعا انا غابة ماركة هابي فان. ده اللبلوب اهو، هو اللي لونه مختلف شوية، طبعا اللبلوب صف. اما بقية الغابة لونها فضي. الدبل بتاعتها دبل سيراميك. طبعا هم عاملين جلب هنا عشان حماية دي العقلة اللي ورا من تصادم الدبل بيها. الفورنيه بتاعها فورنيه معدن زي ما حضراتكم شايفين في صامولتين. الهابي فان المقاس الوحيد منها 3 متر 60. معانا الغابة اللي موجودة معانا دي غابة كربون اسمها فودي. تمام. الدبل بتاعتها دبل نحاس ماشي، سيراميك من جوه. في معانا في منها 3 مقاسات، 2 متر 70 و3 متر و3 60. 63 قليلة جدا جدا. غابة قوية وغابة محترمة. طبعا لمعة الكربون تقريبا إلى حد ما باينة، معرفش إذا كانت واضحة لحضراتكم ولا لأ. يعني أنا أقصد إنها باينة في التصوير، لكن بالنسبة لي أنا هي واضحة. حضراتكم دي اسمها رشبة. الغابة اللي قدام حضراتكم دي اسمها رشبة، تنفع لشغل الغلة، تنفع للشغل. الغابة دي ماركة رشبة 2 متر 40 زي ما قلت لحضراتكم، تنفع لشغل الغلة أو لشغل التسقيط لو أنت على مركب عشان مقاسها صغير. في منها 2 متر 70. دي المقاسات المتوفرة. طيب شوف نوع تاني معانا دلوقتي اسمه الوايت رابط. ده في منه مقاسات 3 متر 63 4.5. ده شكل الغابة. ده اللبلوب اهو زي ما حضراتكم شايفين، اللبلوب صب. دي طبعا الخامات بتاعتها مكتوب ماتيريال فروم كوريا. كاست ويت بتاعها بتشيل من 50 ل 100 جرام رصاصة. في منها الوان، في منها الاخضر، في منها الليموني، في منها الفضي. هنشوف برضه نوع من الوايت رابط تاني، ده ينفع للشغل من على المراكب. هنشوفه بعد كده. مقاس 63. هنشوف مع حضراتكم تاني اهو، نشوف مع بعض. اسمها سنايب. ده 3 متر 30 زي ما قلت لحضراتكم ان في مقاسات مختلفة، مش 3 63، لا في 3 33 63 73. طبعا ايه انت بتشوف انواع كتير كل ما بتحتاج بالمجال ده اكتر. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الغابة اهي. طبعا الغابة بسم الله ما شاء الله قوية.
نتنقل لنوع تاني ان شاء الله. البوصه اللي معانا دلوقتي بوصه 2 متر 10 كربون، الكاست ويت بتاعها بتشيل من 30 ل 60 جرام، ماركة كرام، دي ماركة معروفة اهي. ده شكل البوصة ان شاء الله، بوصة قوية اهي، تنفع لشغل الغلة، تنفع برضو لو انت بتسقط من على مركب، تنفع الادوار الضيقة. في منها ما شاء الله، في منها كمية كويسة. دي بوصة كربون. البوصة اللي بعد كده ده يعتبر من البوص اللي هو الشعبي، ماركة زد اند دي او زد دي. دي مقاس 2 متر 40، غبريعة، بتشتغل لشغل، تنفع لشغل الغلة ماشي. لحد ما نقول تنفع لشغل الغلة عشان المكان ضيق شوية، لو مكان ضيق، لكن الغلة بتبقى محتاجة بوصة تكون جبرة شوية. شوف بعد كده الغابة اللي معانا، النوع اللي معانا تاني، معانا بسم الله ما شاء الله غابة كويسة جدا، ماركة تيلسبين فايتر برو، اللي هي شركة دام. شركة دام طبعا كلنا عارفين شغل شركة دام أو شغل الدام ده بيبقى شغل ممتاز. دي مقاس 2 متر 40، برضه تنفع بشغل الغلا وتنفع الأدوار الضيقة. لو بتسقط من على مركب. برضه ممكن تشتغل بيها كاست من طول 2 متر 40 زي الغاب بتاع الكاست.